فد واحد من الأنبياء يوم من الأيام شاف على واحد هذا ما عنده علاقة بالله، مو زين، لا يعبد الله، لا يرجع لله، لا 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 لا، تعبان، بس عنده فلوس وعنده أملاك وعنده عافية قوية، كل شيء ما بي. فهذا النبي ناجى الله، قال له: ربي، هسه هذا لا يعبدك، لا يطيعك، لا يؤمن بيك، وانت مطي رزق ومطي عافية ومطي كذا، ربي هسه ليش ما تعذبه هذا؟ يعاقبه بلكت يتأدب. إذا عاقبه هسه هاي ربما العقوبة ترجع إليك. فأوحى الله عز وجل إلى نبيه، قال له: أنا هذا هواي هواي معاقبه. قال له: شلون؟ قال له: هذا أنا مبتلي بلاء عظيم. قال له: شلون؟ شوف الجواب ايش قد خطر، ايش قد خطر هذا الجواب. قال: سلبته لذة مناجاتي. أيه. سلبت من عنده لذة مناجاتي، خليته، هذا هو بحد ذاته بلاء.